السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد عن أسعار الأورو والدولار والجنيه الاسترليني في السكوار مقابل الدينار الجزائري. 100 أورو اليوم في السكوار يشروها عليكم 2,775,000 حتى 2,785,000، ويبيعوها لكم 2,800,000 حتى 2,810,000. 100 دولار يشروها عليكم 2,350,000 حتى 2,360,000. Une somme كبيرة يشروها عليكم 2,370,000، كي يبيعوها لكم 2,400,000. 100 pound أو جنيه استرليني يشروها عليكم 3,100,000، كي يبيعوها لكم 3,150,000. بالنسبة للدولار الكندي، أحيانا نصيب أسئلة عن سعر الدولار الكندي في التعليقات. 100 دولار كندي يشروها عليكم 1,630,000 ويبيعوها لكم 1,650,000. هاد الأسعار المعلن عنها في السكوار، هاد الأسعار تختلف من ولاية إلى أخرى ومن شخص إلى شخص ومن تاجر إلى تاجر. في الأخير، إذا استفدتم من هذا الفيديو ما تنساوش ديروا لنا like، commentaire، partage. إذا عندكم أي سؤال حول سعر أي عملة مقابل الدينار الجزائري في السكوار، ما عليكم غير تكتبونا في التعليقات ونجاوبكم tout de suite. في الأخير ما بقى لي غير نشكركم على حسن المتابعة والإصغاء. اتهلاو في رواحكم، وإن شاء الله يوميا نحط لكم الفيديوهات عن أسعار العملات الصعبة في السكوار. هذه الأسعار كانت بتاريخ 15 جونفي 2026.